ويسألني لماذا لا نكون، ويسألني لماذا لا نكون، وأنا خليط من بقايا الود من نزق السجون، وهو المهاجر بين أنفاسي وبين مقاصد الحلم التي سكبت على جرح الزمان مرارتي ومضت تهز الصمت تخترق السكون. نحن المخاوف سوف تسكننا وتنبت من دواخلنا جنودا للهموم وللعذاب، فالبحر أغرقنا معا والسيل هشم أضلع الوطن المعتق فارتمى قبرا تلقفه التراب، والسر أفشاه الحنين إلى بلاد لم تزل تستنطق الآلام من رحم التوجع ثم تجترم السراب. وأنت مداخل للحزن، ما زلنا نكفكف أدمع الماضي ونمضي في ثنايا الوهم نحترف الغياب، والنار والأشواق حولك والضباب، فجر سجونك وانتفض. ما عاد ينفعنا التأمل في انفعالات القيود، ما عادت الأقدار ترحم صمتنا، فاجهر بحزنك وانعتق واعبر بهذا الحزن آلاف الجنود. أنا لن أقودك فانطلق، ودع الرحيق يلفنا ويبث من أعماقنا، واجعل منابر وانتظار الوهم والعشق الولود. هذه الحياة تشدنا نحو التمازج، تحتوينا أنفسا نيلية الأصداء خضراء الوعود. لكننا جئنا وفي أحداقنا لمع التوجس واستحال الجرح جرحا، والتقت كل المحاور والمجازر والعذابات الفتية كي تمجد ظلمها تلك الحدود. أنا لن أكونك فانتظر وعدا جديدا، وارتحل في زمرة الأحزان واكتب مصرعي بيديك واعتنق الصمود. كيف تكونني وأنا سقوط الدمعة الأولى وأنت قضيتي؟ بيني وبينك ليس مقصلة ولا سيفا ولا قيدا وثيقا، بل ملايين السدود.